زمان الفلاسفة كانوا بيعتقدوا ان الكون بيتكون من حاجة صغيرة جدا، حاجة ملهاش لا يمين ولا شمال، حاجة ما ينفعش تتقسم، لحد ما جه اينشتاين سنة 1905 عن طريق حاجة اسمها برونيان موشن قدر يلاقي أدلة علمية على ان في حاجة اسمها الذرة، وقلنا خلاص يبقى دي اصغر حاجة في الكون. المهم ان سنة 1909 اكتشفنا ان في حاجة اسمها نواة الذرة، معنى كده ان الذرة مش اصغر حاجة، والاكتشاف ده كان عن طريق عالم اسمه رازرفورد، وقلنا قشطة ممكن تكون النواة اصغر حاجة في الكون. بعد كده اكتشفنا انها معمولة من حاجتين، بروتونات ونيوترونات، وقلنا ان دول اصغر حاجة في الكون. وبعدين سنة 1968 اكتشفنا ان في حاجة اسمها كوارك، كمان مش كل بروتونية او نيوترونية واحدة فيها كوارك واحد، لا دي فيها 3 كواركات. بس هل الكوارك اصغر حاجة؟ الحقيقة ما نعرفش، وفي نظريات كتير بتحاول تعرف ايه هي اصغر حاجة في الكون. بس كلنا عارفين اننا لو جبنا جسمين وخبطناهم في بعض بسرعة كبيرة، الجسمين دول هيتفتتوا وهتبدأ تطلع أحشائهم، وهنعرف الحاجات اللي جواها. ولو قدرنا نعمل كده مع الذرة فنقدر نعرف مكونات الذرة الداخلية بشكل أكبر. وعشان كده الاتحاد الأوروبي اتفق إنه يدفع أكتر من 8 مليار دولار سنة 1995 في بناء ال LHC أو اللارج هادرون كولايد، اللي يقدر يصدم لنا الذرات بطاقات مرعبة، ونقدر نعرف أصغر حاجة في الذرة أو وحدة بناء الكون. ويمكن يكون في أصغر من الكوارك، الحاجة اللي هي أصل كل حاجة في الكون، ونكون قدرنا إننا نعرف أصل كل حاجة في الكون ونقدر نفسرها. المهم إن في سنة 2008 خلص اللارج هادرون كولايدر، واللي يعتبر أكبر وأقوى مسرع جسيمات في العالم، ومن أكتر المنشآت الهندسية في العالم تعقيدا. وبيتكون اللارج هادرون كولايدر من حلقة طولها 27 كيلومتر، بتتكون من المغناطيسات فائقة القوة اللي بتعزز وتقوي سرعة دوران الجسيمات وطاقتها، واللي بيتم تبريدها عن طريق سائل الهيليوم عشان توصل درجة حرارتها ل 271.5 درجة تحت الصفر. والمبنى ده موجود تحت الأرض على انخفاض 100 متر بين سويسرا وفرنسا. مصطلح هادرون بيشيل الجسيمات اللي بتحتوي على الكواركات، ومن الجسيمات دي البروتون والنيوترون، بس البروتون بيحتوي على شحنة موجبة، والنيوترون ما بيمتلكش شحنة كهربية. للسبب ده بيتم تسريع البروتونات في المعجل أو المصادم بواسطة تسليط مجال كهربي عليها بيكون متواصل، وما ينفعش نعجل النيوترونات. وابتداء من 2010 ابتدينا نسمع عن أرقام مرعبة، 13 تيرا إلكترون فولتس. ممكن ما تبقاش طاقة جبارة وتخضك أوي، بس دي طاقة عظيمة محشورة جوه حاجة أصغر 13 مليار مرة من حجم الناموس. في رأيي العام إن الطاقة زي دي لو قدرنا نستغلها ممكن تنتج ثقب أسود يبلعنا كلنا وتكون نهاية البشرية. بس الحمد لله الحاجة دي ما حصلت. وفي 2012 تم اكتشاف هيغز بوزون. ايه هيغز بوزون ده؟ هو جسيم صغنطوط كده مسؤول عن إعطاء أي حاجة كتلة. انت ممكن ما تكونش متخيل حجم إنجاز زي ده، بس من عظمة الإنجاز أخد نوبل سنة 2013، يعني بعدها بسنة. بس معنى ان في بارتكل بتدي الحاجة كتلة، معنى كده ان الحاجة دي لو مش موجودة او البارتكل دي لو مش موجودة مش هيبقى لنا كتلة. طب ازاي الجهاز ده بيشتغل؟ الجهاز بيشتغل على انه بيطلق جسيمات من ناحية بيبدأ يزود سرعتها اللي تصل سرعتها لحوالي 99 ساعات كتير في المية من سرعة الضوء، وده رقم مرعب. وفي نفس الوقت بيطلقوا جسيمات تانية في الاتجاه المضاد للأولى تتزايد سرعتها عشان توصل لنفس الرقم اللي احنا لسه قايلينه فوق. ولما يصطدموا ببعض يبدأوا يرصدوا الأجزاء الداخلية متناهية الصغر للذرة، ويعالم على المدى البعيد يقدروا يوصلوا لمكونات أصغر وأدق داخل الذرة. والأكيد إن الاكتشافات والابتكارات العلمية في المجال ده عمرها ما تتوقف، وهنقدر نوصل لاكتشافات وتأكيدات أكتر في الكون.